سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. تلاقاو اليوم في فيديو جديدة. راح نديرو تحدي تاع الصالون، واخيرا راح ندير لكم هاد la vidéo، donc ما تروحوش بعيد، نخليكم مع les images. في الصالون راح نديرو beaucoup de choses، ماشي غير ال ménage. J'ai même changé la disposition تاع الصالون ديالي. Actuellement راهي الخردة كبيرة، شوفوا اما عند الدنيا طابلة راهي برا في البالكون، هيك هذاك الحيط راهو فارغ، منا كاين كامل les livres، راه كاين même bidon مسح في وسط الصالون. Donc نهضر هكا parce que je suis vraiment fatiguée. Alors واش حندير في la bibliothèque ديالي؟ راح نصبغها لداخل كامل بيضة، بعد هاد اللي راك تشوفوا فيه هاد l'étagère راح نديرها هنايا، نطلعها للفوق ونصبغ كيف كيف بيض كامل. ومن بعد هنا تجي la télévision اللي كانت معلقه هنا ولا شريتو، وهنايا يجو كامل les objets ديالي plus les livres. فوق هنايا راح نحط les services نحبهم ديالي tout simplement. من بعد هنايا قجر deuxième هاوليك parce que تنحات لي يد، donc هنايا راح نصبغو كيف كيف بيض le fond، القجر يجي هنا، ومن تحت je vais acheter deux grandes boîtes. ولا شفيتو اللي تبعوني depuis longtemps، كانوا عندي deux grandes boîtes genre noires وفيهم des couleurs، حطيتهم في بيت ادريس، enfin في خزانتي parce que سحقيتهم. Donc هنا حنشري deux grandes boîtes، نسيي نلقاهم blanches avec des motifs de préférence. Donc voilà، هذا الحيط هنا يعني معلقه plein de photos et cetera، كيف كيف راح نسيي نسقم les photos نديرهم symétriques. والحيط هذاك اللي en face هنا يجي ال bahut، هنايا المراية، وهنا تجي الطابله هكذايا بالطول، والفوق عندي واحد le cadre فيه 3 parties. كنت شريت la toile هذيك من la Chine، ça fait très longtemps بدراهمي، c'est pas je les ai pas reçus ولا، وما درت لهمش الحطب parce qu'il faut un cadre هكذا تلصقوا هذيك la toile، c'est de la toile يعني la matière ديالها، وتلصقوهم. Voilà هادو هما les changements اللي حيكونوا. Quand et comment je sais pas pour l'instant. اليوم on est un samedi و voilà on a avancé quand même. En tout cas نوريكم la suite باذن الله. Alors شوفوا pour l'instant درت la première couche، le bois يشرب بزاف parce que ما لقيناش هذيك la صبيغه هذيك تاع l'importation matifiante، du coup درنا ب la laque. Ça fait la première couche انا درتها، راح نزيد ندير لهنايا وهنايا، من بعد ندير من هيك. عييت شوية mais bon je vais reprendre. Bon انا درنا deux couches هنا، trois couches هنايا، donc بانت vraiment شابه. انا il me reste à trier ماعني، لازم نقص vraiment الماعن parce que عندي بزاف هكا ماعن dans des cartons، donc je vais garder واش نغاردي ونصدق واش نصدق. Faut que je me débarrasse من هاد les boîtes اللي كانوا معمرين لي كامل la bibliothèque ديالي. و si je peux également نقص شوية les livres parce que عندي بزاف les livres، je sais pas بالك je vais en donner ولا في هادوك les bibliothèques وين نحطو des livres tout simplement. Bon هاويك le résultat، هذا وين رجعت les étagères. درت انايا من هنايا deux couches، الاخرين درت لهم هنا une seule couche، بعدا بابا ادريس كمل كلش. Donc هنا راح تجي la télévision، avant y avait une étagère هنا كيما قلت لكم طلعها الفوق. Bref donc le résultat je suis très contente، عجبني بزاف. Je vais m'y mettre، تكون عاد نرجع كلش لبلاصتو. مازالت شوية ريحه تاع صبيغه mais bon نشفت pratiquement، mais كي نرجع الدوزان bien sûr باش نلصقكش حاجة contre les parois. Alors عبالي بلي حتسقسوني على الصبيغه، on a utilisé هادية principalement هادية. Alors comme كنا شرينا déjà هكذا un pot تاع la laque et un deux pots هكا و un pot تاع la laque، وشنو مازال فيها لداخل نقدروا نصبغوا بها كش حاجة ولا. En tout cas هادي هايلة، هادي تاع l'importation normalement. Voilà alors j'ai bien avancé كيما تقدروا تشوفوا، رجعت كامل الدوزان بلاصتهم. انا لازم دوك نحي بك هادو مالا هنا، بعد هو يجي placer la télévision. Donc انا درت les livres، quelques photos هنايا، ومن فوق nos souvenirs. على بالكم بلي عندي beaucoup souvenirs de voyage. Alors فوق كان عندي واحد l'aquarium، mais comme مات لي le poisson ça fait longtemps، مانيش حابة نعاود ندير un poisson ولا يغيضوني. Du coup درت فيه la plante ديالي، une vraie plante. Bon، دوكا راني شاده le balai تاع فيليدا هاوليك وراني نحك في الحيط. Donc بديت كيما راكم تشوفوا كاينه une différence، حكيت كانت الطاقة de la même manière بالرغوه. Donc درت لداخل eau de javel liquide ou plutôt l'eau de javel moussante، درت شوية زيف. Donc voilà، نحك تحت الطاقة surtout وكامل الحيط de façon générale. Alors راني كملت la bibliothèque ديالي pratiquement كامل، ما قعدتش حاجة كبيره. دوكا ادريس راقد، donc j'ai profité، جيت ستفت دوزان لهنايا. كنت حابة ندير un compartiment فيه غير les lave-vaisselle pastel ديالي. Voilà، donc هادي هي البلاصة la seule اللي فيها هكا معن، الاخرين كامل c'est des bibelots ولا des souvenirs plus الكتابات. Voilà، القاعة راهي تشعل. سيقت كامل الدنيا، الحوايج طويتهم، كان عندي شوية حوايج نطويهم. La couette باش نخبيها من التحت. Donc هاد les canapés هادوما franchement هايلين، تقدروا تخبوا فيهم كاع الفراش ديالكم. Bref، donc voilà، j'ai terminé. Donc نحط الزربيه ديالي ونحط الطابله، la table basse، الميده، ومن هاد الجهة جهة la salle à manger لازم مازال كاين بزاف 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 خدمه. نوريكم rapidement هذا le carnage. Et voilà البنات، راني كملت ال côté تاع salle à manger. Donc كيما شفتوا لي كان معايا مازال ما بلاصيناهاش لهنا مع ال bahut، وهاد les trucs راني حاطتهم، c'est pas définitif. En tout cas كلش راه في بلاصتو، الحالة راهي كامل propre. حاشاكم زدت سيقت القاعة bien sûr، ودرت كامل les coins كيف كيف بهذاك le balai تاع فيليدا. لهنا كيف كيف نقيتها. حنشري، عندي un tableau، je vais juste le placer في واحد le truc هكذا en bois، en tout cas نوريلكم ان شاء الله. Donc voilà، درت كيف كيف les interrupteurs، هذا وهذاك تاع البالكون اللي لهيك، الاخرين les prises تاع تريسيتي. Donc voilà، باسيت تانيك bien sûr les portes-fenêtres، حكيتهم من التحت، الزجاج غير من الداخل parce que على برا كاين شتا وكلش، donc ça sert à rien. Donc voilà، هاوليك le résultat. Franchement ça fait plaisir كي تكون هكا الدنيا نقية. Du coup من الجهة الاخرى علقت لهيك un miroir، voilà، اللي شريتو مسكين بسكرا، et ça rend vraiment trop trop bien، je suis trop contente. Voilà، كاين شوية ظلمه parce que اليوم شتا والحالة كاع ماهوش شباب الحال، l'essentiel. Donc هذا هو، ندير لكم peut-être une dernière mise à jour باش نوري لكم le tableau اللي لصقتو لهنايا وال bahut كي نديرو المرايا، et c'est bon. Voilà البنات، donc علقت le tableau هذا، كيما شفتو يجي en 3 parties هكايا. Franchement c'est très très beau. خيرت un coucher de soleil، donc c'est sobre، simple. Donc حابة ندير un tableau فيه genre des animaux ولا des choses comme ça، وحبيت des couleurs شوية foncées، donc فيه du noir، du marron، enfin هذه هي. En tout cas انا عجبني، شريته كما قلت لكم، نعاود je rappelle، ça fait très longtemps في eBay. كانت عندي la carte de crédit، كنت نشري des trucs et tout كما فهمتكم. Donc ça fait longtemps ملي شريتو، mais je pense تلقاوهم لهنايا en vente en Algérie، هكا des tableaux يجو شغل مقسومين، ومن بعد نتوما soit يتباعوا هكا وحدهم، soit يتباعوا لاصقين في الحطب، parce que انا كيما قلت لكم انا اللي لصقتهم et cetera. نعاود نوريهم لكم. Donc voilà، هايليك هذا ال truc يجي معاه، انا لصقته، وهيك درنا حطبه هكايا باش نلصقو فيها les tableaux ديالنا. Voilà، il faut essayer باش تكون la même distance مع les autres tableaux. Puisque رانا في رمضان، j'ai fait un petit coin هكا مور la table ديالي، un petit coin فيه juste زربيه برك و le support تاع القران، تاع المصحف والمصحف ديالي. Donc simplement باش toujours يكون هاد le coin propre، spécialement يعني كيما نقولوا العباده، ماشي غير في هاد الشهر الكريم، بالك نخليها على العام هكايا. باش toujours نلقى القران تاعي على اليد و toujours j'aurai envie باش نحلو. Voilà، ربي ان شاء الله يقدرنا على الخير، وان شاء الله ربي يقدرنا على العبادات ويتقبل منا في هذا رمضان. Donc هاد la vidéo كنت بديتها لكم قبل رمضان وحنكملها لكم في رمضان، parce que tout simplement le tableau هذا ما لصقتوش بالخف. Donc voilà، le temps اللي لصقتو et cetera، قلت معليش نكملها لهم في رمضان وزيد لهم هكا climat مع الاخر. Donc ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم، و ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la vidéo وحفزتكم شويه، parce que على بالي بلي في رمضان الواحد يعيا ويعجز et cetera، mais ما لازمش، au contraire، قد ما تخدموا قد ما هادو كامل حسنات ليكم. كاينه تانيك فكرة واحدة اخرى كنت هضرت لكم عليها، قلت لكم نديرها لكم، نوريها لكم ولا درتها ان شاء الله، وحنوريها لكم tout de suite. هذه هي الفكرة اللي حبيت نهضر لكم عليها. حكمت une boîte تاع الحليب تاع ادريس قديمه، donc درت لها لهنا un trou كيما قدرت بالموس، كتبت هكا quelques trucs فوقها. لهنايا ما لقيتش برك l'effaceur باش نكتب صدقه رمضان ولا حاجة هكا. حطوا فيها قد ما قدرتوا، كل يوم، نهار بنهار، كيما حبيتوا، vous êtes vraiment libres. ومن بعد مع الاخر كامل ان شاء الله في la fin du mois نصدقوا واش كتب ربي. تقدروا même تقاردوها على العام هكذا، soit تواسو فيها les économies ديالكم، soit تحطوا فيها باش تصدقوا justement، parce que des fois نساو، ما on a tendance ما نخموش في هاد الشيء، alors c'est très important. لازم de temps en temps الواحد يخبي de côté، ينحي واش كاين من عنده و يمدوا لواحد اخرين اللي voilà يستحقوا اكثر منه. بهذا الشيء البنات نقول لكم تهلاو في روحتكم وفي الناس اللي تحبوهم، et à bientôt ان شاء الله.